لا، انا اللانشون كيبان شكلي زوين، ولكن انا خطر كبير عليك. كنمشي مباشرة لمعدتك ونبدا نخدم بالصمت. واش عارف شنو مخبي فيا؟ راه البداية ديال المشاكل. داك اللون الوردي ديالي ماشي طبيعي، فيه مواد كتبدل داخل جسمك وكتولي سامه. كنبدا نضر الخلايا ديالك بشوية بشويه. المواد الحافظة اللي فيا كدير التهاب، كنخلي القولون ديالك يتعذب والهضم كيولي صعيب عليك بزاف. كنولي ثقيل في بطنك، كنسد الطريق وكنحبس الهضم وكنقدر نسبب الامساك. انا دهون مشبعة كنترسب في الشرايين ديالك وكنضيق مجرى الدم. الا بغيتي نعطيك وصفه صحية ومفيدة لجسمك، اكتب لي في التعليقات تحت الفيديو اعجاب ونرسل لك الوصفه.